بعض الناس فاش كيوقع لك شي مشكل وكتعاودوا لهم تيقولوا ودي فيها خير، ولا بعض المرات تيكون حاضر معك كاع تيقول لعله خير. بعض المرات كتشوف شي مشكل كبير كتقول كيفاش ممكن هذا المشكل هذا يكون موراه شي خير، ما كتدخلش للراس. اسمع، واحد السيدة كانت جاية لدارها، راجعه لدارها من الخدمة، راجعه في العشية، هذيك 6 العشية، وصلت للباب ديال العمارة، دارت يديها في جيبها باش تجبد السوارت، لقات السوارت طاحوا، السوارت ديال العمارة، السوارت ديال l'appartement ديال الدار، السوارت ديال الكاده، السوارت كلهم طاحوا. رجعات مع الطريق الخدمة كاملة اللي جات معاها، والو الاثار ديالهم ما كاينش. بغات تهبل، بغات تحماق. رجعات للدار طلع عليها الدم، هزت التليفون عيطت لل concierge، قالت لها الله يخليك اودي راه طاحوا لي السوارت، لا ممكن تجي تحل ليا. جا مسكين قالت لي الله ينا كذا، قال لها ودي راه من الخير، راه من الخير، ما عرفتي الخير منين جاي، ما عرفتيش اش من خير، اش من كذا، اش من هادي. كتعاير وكذا، ما كاينش، طلع عليها الدم والموقف صعيب، السوارت صعاب. كثير فاش يكونوا بعض الناس كيجمعوا جميع السوارت في بلاصة واحدة، وحتى الوراق، بعض الناس كيجمعوا جميع الوراق في بسطام واحد. اش كيطيح داك البسطام كطيح لك الحياة ديالك كاملة. بحال السيدة دي فاش طاحوا لها السوارت، طاحوا لها السوارت الحياة ديالها كلها. قال لها ودي خير، قالت له اش من خير، اش من كذا. وديك السيدة كانت الغد غادي تسافر، وكانت باغا تدخل وتجمع حويجاتها وداك الشيء وكذا، وكانت جاية زعما مزروبه من الخدمة باش تجمع حوايجها باش الغد تسافر. هذاك النهار كان الجمعة باش السبت هي تسافر. صدقوا عاد جاو، عاد حليها الباب، عاد وصلت الباب ديال دارها، عاد فرعوا الدار، عاد بدلوا القفل، عاد زيدوا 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 زيد. لا لا، صدقات السيدة عاد عيطت لراجلها، جا راجلها حل الباب ديال الدار، صدقوا قالوا منين طاح السوارت، ما ربما يطيحوا في يدين شي واحد، خصنا نبدلوا القفل. بدلوا القفل ديال الدار. والعماره كانوا دايرين بيناتهم واحد الاتفاق انه الا شي واحد طاح ليه الساروت ديال الباب ديال العمارة يعلم الناس، لانهم ماشي كثار هما، يعلمهم يبدلوا حتى الكانون ديال الباب ديال العمارة باش دائما السوارت ما يطيحوا فيه حتى شي واحد، دائما الناس اللي عندهم السوارت هما اللي عندهم. مشات الامور بهذه العملية هذه، بقى فيها الحال، تبدل الباب ديال العمارة، تبدل السوارت كذا، طلع ليها الدم من الجار كذا، من هنا كذا كذا، الاخر تيقول لها فيها خير، كتقول له اش من خير، ما عليناش. هذيك السيدة عندها واحد المراة كتجي دير لها ال ménage في الدار كل نهار اثنين، كل نهار اثنين كتجي عندها دير ال ménage. هذيك السيدة فاش كانت تسافر الغد في الصباح تلاقات مع ال concierge، قالت لها انت الله يخليك انا غادي نسافر، هاك السوارت ديال الدار ورد بالك وخلي عينيك على الدار حتى نرجع ان شاء الله الرحمن الرحيم. ال concierge عارف ديك السيدة اللي كتجي تسيق لها كتجي نهار الاثنين، قال لها ودي وفلانه واش علمتيها؟ قالت لي راه علمتها ما تجيش، علمتها ما تجيش حتى نرجع وغادي نعيط لها في التليفون. مشات السيدة شتا الطريق ومشات في حالها. ال concierge كيعاود انه نهار الاثنين كان غادي في وسط العمارة باغي يخرج ويسمع الصوت ديال الباب ديال ديك السيدة كيتزعزع. هذيك السيدة كاينه في ال premier، سمع الباب كيتزعزع، سمع بحال شي واحد كي عرفتي فاش تبغي تحل شي باب ما تبغيش تحلك، دك دد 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 دد، قال شي حاجة ماشي هي هذيك، طلع غير بشوية، شاف ويتبان ليه واحد المراة باغا تحل الباب. قال لها السلام عليكم، قالت لي وعليكم السلام. قال لها ياك ما كاين باس؟ قالت لي لا ودي راه غير ال ménage الفلانه. قال لي ولكن ماشي انت اللي كدير ال ménage، حيت هو كيعرف السيدة. قالت لي لا راه فلانه راه عيانه وراه كلفتني انايا باش نجي ندير ال ménage بلاصتها، حيت مع العلم انه ديك السيدة مولات الدار مخليه واحد ال double ديك السيدة اللي كدير ال ménage، مخليه واحد ال double. قالت لي قال لها وشو المشكل دابا؟ قالت لي ودي راه شفت الباب بحال ما بغاش يتحل. قال لها ايوا صافي صافي راه واقيلا راه يمكن شي حاجة ماشي هي هذيك صافي. وقولي لي واحد القضية، مولات الدار ما علمتكمش بان راه ما بغاتكمش تجيو على شي، عندها شي غرض، عندها ما بغاش هو يقول مسافرة تيقلقل، عندها شي غرض، عندها شي كذا. قالت له لا ودي ما فراسيش، انا السيدة قالت لي نجي راني جيت. قال لها ودي راه يمكن راه شي حاجة ماشي هي هذيك، غنشوف الساروت. لا ما كيحلش، سيري سيري واقيلا راه غلطات في الساروت، سيري قولي تعطيك الساروت المزيان، راه واقيلا غلطات في الساروت. صافي السيدة شافت ديك l'affaire او كيفاش هادشي، شي حاجة ماشي هي هذيك، مشات في حالتها. السيد التليفون هو عيط لمولات الدار، قال لها قول لي واش متاكدة انك علمتي السيدة ما تجيش؟ قالت لي علمتها ما تجيش، علمتها ما تجيش. قال لها ودي راه شنو وقع وشنو وقع وشنو وقع وشنو وقع؟ قالت لي لا ما يمكنش هادشي كتقول انت، ما يمكنش هادشي كتقول ما يمكنش. قال له بلاتي بلاتي نوصف لك السيدة كي دايرة، بدا كيوصفها لها، تيوصف لها اخت السيدة، اختها. دابا الاخرى عرفات الاخرى مسافرة وجايبه معاها الساروت في النهار اللي هي مسافرة باش تدخل، لان هي حافظه الدار، عارفه فين كلشي محطوط، وغدير ما بغات وغادي تمشي، وحتى الا شاف شي واحد اختها ما غيعرفهاش، وغادي تدخل وتحل الباب وتخرج. شوف التمعلميت كي دايره. شنو هي المغزى من هاد l'affaire؟ شوف السوارد اللي كانوا طاحوا لها وبدلت القفل، مناش فلتات؟ كانت غتجي تلقى الدار مكشطه وما عندها فين تشد. حتى الا جات هذيك السيدة اللي كدير ال ménage وقالت لها انت، غتقول لها انا شو واش كاين شي واحد عمرو فين شافني دخلت لهاد الدار هادي؟ عمري ما دخلت انا كاع، انا قلت لي ما تجيش ما جيتش. عطات السوارت لاختها، اختها غتجي غتحل الدار غدير ما بغات وتمشي في حالها، حتى لا شي واحد ما يعرفهاش، ما عمرو ما غي identifier ها. هذيك اللي كدير ما جاتش. شوف بانه ممكن شي بعض المرات تكون شي حاجة فيها الخير ولكن ما تبانلكش نتايا.